واحد السلام عليكم. غادي ندير واحد الفيديو خفا سربا على بزاف الناس كيدخلوا عندي كيقولوا لي عافاك بغيت ندير éducatrice، ولا انا اصلا éducatrice في بلادي وبغيت نخدمها هنا في كندا. مرحبا بك اختي معنا في المجموعه. شنو بغيتي دير؟ واخا تكوني ماشي éducatrice قبل، انا ال domaine ديالي بعيد كل البعد على éducatrice، ولكن اختاريت éducatrice. علاش؟ لان واخا تكون عندك اختي احسن ديبلوم، ما كيبانش قدام وليداتك انك تدوزي معاهم وقيت، ويكون عندك نفس العطلة مع وليداتك، ويكون عندك وقت معاهم السبت والحد ديالك معاهم، لان خدامي واحد اخرين قليل فين غتلقاي ان السبت والحد ديالك يكون عندك بوحدك. المهم باختصار، سيري اختي لاقرب مدرسه، انت تكوني كاينه في كندا، كنهضر الناس كاينين في كندا، غتمشي لاقرب مدرسه اللي قريبه للحي ديالك. هادشي الا بغيتي تخدمي مع l'État، كتمشي للحي ديالك، اقرب مدرسه ليك، كتقولي لهم voilà راه انا بغيت نخدم معاكم. قبلوك راكي مرضية الوالدين، غيحلوا لك dossier. ما قبلوكش غتمشي لل commission scolaire اللي تابعه، يعني اللي تابعه للحي ديالك. مثلا شوفي ولادك انت فين كيقراو، شنو سميت ال commission اللي تابعين ليها، كتمشي لتما كتدفعي لهم ال CV ديالك، كتقولي لهم انا راني باغا نخدم مثلا في service de garde. ولكن احسن حاجة هي ان l'école تقبلك. هذه باش نكون معاك صريحه، الا دخلتي تدخلي تسولي على la technicienne ديال service de garde، technicienne ديال service de garde، غتدخلي عندها، غتعطيها ال CV ديالك وغتهضري معاها، غتقول لها انا oui دخلت عندي السيده. المهم ما غاديش نقطع الفيديو. قالت لك تقلبي على ال technicienne، غادي تقولي لها voilà انا مستعدة ندير des remplacements، سمعيني مزيان، des remplacements موجوده، نقدر نديرهم. غادي يبقاو يعيطوا لك شنو غتخدمي ساعة مثلا في داك النهار. ما تقوليش لا، ما تقوليش لا. اي مرة عيطوا لك يقول لك جيت remplacer، قولي لهم مرحبا، حتى كيحلوا لك dossier وكتقيدي مع la commission، كتكون عندك باش هادشي كتبقاي remplaçante. باش يكون عندك poste ديالك اللي تكوني فيه بلاصتك، خاصك اختي تمشي تقراي، ديري ال AEP، éducatrice au service de garde au milieu scolaire. غتمشي ديري الدبلوم ديالك، غادي تقراي formation و même temps كت remplacer، كتقراي يا اما ساعتين في الصباح، ماشي ساعتين، 8:30 ل 11 لا روب كتقراي في الصباح، اولا كتقراي en ligne العشيات ملي كترجعي من الخدمه، كتقراي en ligne. اللي مسلكها تقرا الصباح تقرا، انا قريت présentiel، اللي مسلكها تقرا en ligne تقرا en ligne. واختي ملي كتاخدي الدبلوم ديالك، ملي كتكون session de formation اللي كيحلوا les postes، كيكون عندك الحق انك.